الكهرباء في حضرموت عنوان لمعاناة حقيقية ممتدة منذ 3 عقود، وكل التدابير التي تتخذ من قبل السلطات المعنية لتحقيق أي درجة من التحسن كانت مؤقتة وترتبط بقوة الغضب لدى الشارع. المزيد من التفاصيل تأتيكم في سياق التقرير التالي. الكهرباء في الذهنية العامة لدى كافة المواطنين بمحافظة حضرموت هي الفشل بكل تجلياته، حيث تنشأ لدى الحديث عن هذا القطاع كل مشاعر السخط والغضب والتذمر التي طالما تراكمت سنينا، وظلت فيها ملامح العجز الحكومي في تصحيح هذه المعادلة طاغية، ويتم ترحيلها من عهد إلى عهد. ويشهد المواطنون أنها المنظومة الخدماتية التي تتهاوى دائما من سنة إلى أخرى دون أي فاعلية لأي تغيير يطال الحكومة أو الوزير أو المحافظ، فكلهم في نظر الناس سواء. لم تعطفي مطار المواطير تهدر يا أخي، في الليل طفونها الساعة 2 أو أول الليل طفونها تبقى لما الفجر تولع الساعة 4. هذا حرام. لا متى هذا يصحوا اللي معه، لا متى المسؤولين بيحسون مسؤوليتهم، مش عارفين ان هذا بيتحاسبون عن ربهم. كل الحلول التي يمكن أن تقضي على مشاكل الكهرباء يجب أن تتوافق مع مصالح الفساد الحكومي التي تعتبر الكهرباء أحد المصادر الرئيسية التي تدر ذهبا على هذه المنظومة الظالمة. فمنذ اعتماد حلول الطاقة المشترات انتشت أطماع المفسدين، وانتفى في عقلية سلطات الفساد المتعاقبة التفكير الجدي في حل استراتيجي يعيد للمواطنين ثقتهم بالدولة التي أصبحت تدور أزمة الكهرباء ولا تديرها. الكهرباء أصبحت اليوم مفردة من مفردات اليأس الطاغي الذي يسيطر على الشارع العام في حضرموت، والتقاعس الحكومي عن إحداث أي تحرك لتعزيزها كان عود الثقاب الذي يشعل هذا اليأس ويجعله مدمرا وفوضويا، ناهيك عن ذلك التوافق بين الكهرباء كمفسدة شهية يسيل لها لعاب الفاسدين وتطورات المعاناة التي يكابدها المواطنون في حضرموت منذ عقود، لتبقى نذير انتفاضة وشيكة إذا لم تجد من يتصدى بوطنية لأشكالها المريرة، ولكن ليس في جهنم كوز بارد.